تعالي يا حبيبتي، تعالي اول الصبح، من اول ما صحيت الصبح تعالي بقى كده. البسي كده المريالة بتاعة المطبخ، ويلا بينا نبدأ معركة صباحية. ده روتين صباحي. طبعا كلنا بيمر علينا وقت ما بنقدرش نشطب المطبخ قبل ما ننام وبنسيبه يضرب يقلب. فهو ده اللي حصل معايا بالظبط يا اختي. فصحيت الصبح بقى كده بس كل نشاط، لاني انا من امبارح طبعا تحسوا ان حتى النوم ما بتبقاش كده، يعني نومة لأ، بتبقي اللي هو يلا نامي عشان تصحي الصبح تعملي المعركة دي. تخلصي المعركة اللي وراكي ما بينك ما بين المطبخ، عشان ايه؟ نبقى دايما احنا اللي فايزين عليه، ما يبقاش هو اللي مخسرنا ولا هو اللي فاز علينا، لا ما ينفعش. دايما احنا اللي نبقى منتصرين عليه. بصي هتقولي لي ازاي؟ هو ايه هو ده مطبخ يا بنتي. ده مش حرب، لا والله انت اعتبريها حرب بس كده. وانت عمرك ما هتسيبي المطبخ ابدا مش نظيف، او ان انت هتكرهي اصلا ان هو كل شويه مواعين، كل شويه طبيخ، كل شويه اكل، انا تعبت. لان احنا بنقضي طول اليوم حرفيا في المطبخ. فلازم نلعب كده، تحس ان احنا ممكن نحولها بدل ما هي حياه روتينيه ممله، لا لعبه لعبه بنلعب بيها بس مش اكتر. فعشان كده انا قُلت إن هو حرب ومش عارفة إيه وكده يعني، كل شوية بقى نطلّع كده أي حاجة تخلّينا نحب الحياة ونحب المطبخ اللي مش بنخرج منه ده. أنا طبعًا قُلت لكم قبل كده إن أنا والله باقول لأي عروسة جديدة اهتمي بالمطبخ يا بنتي والله، وما لكيش دعوة بأي حد. اللي يقول لِك إيه ده مطبخ، لأ اهتمي بيه. وحطّي لو تكييف حطّي تكييف، لإن أنتِ اللي بتقعدي فيه، والله بتفضلي طول اليوم قاعدة فيه. يعني لو تقدري تحطّي تكييف حطّي تكييف، لو تقدري تحطّي ترابيزة حطّي ترابيزة. لو تقدري تحطي الأجهزة كلها كهربائية معاكي في المطبخ حطي الأجهزة الكهربائية في المطبخ، لأن كل دي حاجات هتخليكي تحبي المطبخ وما توسخيش أي حاجة في البيت. على فكرة لو احنا كلنا عملنا كده زي الأتراك على فكرة بيعملوا كده، بيحطوا دفاية عشان هما طبعا عندهم الجو شتاء. في المطبخ ما بيقولوش لا ده مطبخ، وبيحطوا ترابيزة ما بيقولوش لا ده مطبخ. لا بالعكس، هو ده كله هو أكتر حاجة بتخلي الأتراك بيتهم دايما نظيف وبيتهم دايما حلو وبيتهم دايما منظم ومفيش كركبة ومفيش أي حاجة، لأني أكتر حاجة بتاخد الكركبة هو المطبخ. يعني أنا شفت واحدة تركية عاملة دولاب، يعني في البلكونة، بس هو البلكونة جنب المطبخ، يعني البلكونة بتاعة المطبخ. آم، عاملة دولاب حاطة فيه بقى ايه اللي هو المكنسة الكهرباء، المقشات، كل حاجة تخص النظافة وتخص أي حاجة اللي احنا بنقول عليها بتكركب الدنيا دي. فعلا انت لو تحسي ان انت كل شوية بتحطي المقشة في مكان، الجاروف في مكان، لكن لما تعملي له مكان مخصص زي كده، وخصوصا يكون في دولاب ومقفول عليه، وكمان في البلكونة، يعني حاجة حلوة جدا بصراحة. انا ان شاء الله بإذن الله لما ربنا يكرمني هاعمل على طول الفكرة دي، وهاحط في البلكونة هاحط دولاب واحط فيه كل حاجة. بصراحة أنا عجبتني أوي أول ما شُفتها وكده. المهم، فأول ما صحيت الصبح بقى رُحت دخلت على المطبخ وشطّبت، باحاول أهو كده أخلّص معاكم المواعين، لإني هنعمل إيه النهارده؟ هنعمل سمك. بس قبل ما نعمل السمك هاعمل إيه، جوزي كده جاب لي توم، بس التوم الأخضر، يعني مش التوم اللي هو زي لسه البصل، بيبقى عامل شكله زي البصل. فجبته كده وقطعته وفرمته، وخليت شوية كده كيس حطيتهم في علبة، وشوية في الكيس حطيته في الفريزر. قلت عشان يقعد معايا لغاية رمضان ان شاء الله بإذن الله. لان الثوم طبعا ليه استخدامات كتير، بالذات الاخضر. بيبقى حلو قوي لما بتحطيه وسط اي عجين مثلا او كده. وشوية في العلبة دي طبعا بستخدمها لما اجي اطبخ بقى، لما اجي اعمل اي حاجة. طبعًا أنتم لو تلاحظوا معايا كمان المواعين أنا كنت يعني مفرّزاها، يعني بُصّوا حطيت مثلًا الكوبايات لوحدها، الأطباق لوحدها، الحلل لوحدها، ليه؟ عشان أنا كنت متضايقة من امبارح من المطبخ، فأنا مش عايزة أدخل وأنا اللي هو كلّه بقى فوق بعضه. أنا باعمل كده على فكرة، بس عشان أنا أبقى مرتاحة نفسيًا، لإني متضايقة منه من امبارح إن أنا نايمة وسايباه والكلام ده. فرُحت قُلت لأ، أنا كده أفرّزه كده واخلي الحلل لوحدها، وعشان نفسي تتفتح كده على الغسيل. بس وعشان كده انا عملت كل حاجة لوحدها. طبعا في ناس كل واحد على حسب غسيل المواعين، يعني انا عن نفسي على حسب مزاجي ممكن اقسمه زي كده.
لو لقيت المواعين كتيرة باقسّم مثلًا الأطباق لوحدها، الصيني لوحده، البلاستيك لوحده، المعالق لوحدها. لو أنا لأ هُم قليلين وكده، لأ باعمل كُلّه في كُلّه عادي يعني، وهتلاقوني كتير أوي باعمل كده كمان، لإن بيكون أول بأول فاهمين؟ فبيبقى المواعين هي، يعني ممكن تكون المواعين ضخمة ولكن مش كتيرة. مثلًا حلة كبيرة واخدة الحوض كُلّه، لكن هي حلة واحدة مش كذا مواعين وكده. بس فباقول لأ خلاص يعني ما لهاش لازمة مثلًا إن أنا أقعد أفرّق وأفلنط وكده، لأ هُم شوية صغيّرين وخلاص هيخلصوا. بُصّوا بقى هنا كانت دي اللبّانة بتاعتي، عايزة أشتري لبّانة تكون 2 كيلو لإني مش لاقية خالص، كلّه عمّال يقول لي كيلو ونُص و ومش عارفة أصلًا كمان أشتري إيه. يعني بُصّوا لمّا باشتري اللي هو التيفال أو النوفال أو أي حاجة، يعني اللي هو الجرانيت أي الحاجات دي كلّها بتتقشّر معايا، كلّها بتتقشّر، لإن أنا أصلًا بييجي وقت عليَّ والاقيها اتحرقت والاقيها لازم إن أنا أعملها بالمعلقة. بُصّوا لازم بيعدّي عليَّ الموضوع ده، مش عارفة إذا كان في ناس كتير كده ستات من حواليّا بصراحة، لكن ما أعرفش إذا كان أنتم كده برضه والّا لأ. لازم اللبن بيتدلق، لازم اللبن ممكن يشيط من تحت لو أنتِ ما عنديش قعدتِ مثلًا ما تقلّبيش عليه وكده. وأنا خصوصًا طبعًا ما شاء الله على بوتاجازي، بُصّوا أنا هنا باطلّع إيه، باطلّع السواد ده عشان مش عايزاه يعمل حاجات سودا في حِلَل تاني. باحاول على قد ما أقدر يعني، باحاول على قد ما أقدر أحافظ عليه وكده. المهم ف فعشان كده باضطر إن أنا بقى أعملها إيه، بالمعلقة، فبتقوم متقشّرة معايا. آجي مثلًا أغسلها بسلك الألمونيوم، بتقوم متقشّرة معايا. فالمفروض إن أنا ما أعملهاش بسلك الألمونيوم، بس أعمل إيه؟ طيب ما هي حاجة اتلسعت، هاعمل إيه دلوقتي؟ فمش عارفة بقى أشتري برضه ألمونيوم والّا أشتري لبّانة تيفال بقى وكده، مش عارفة، لسه ما قررتش والله، عشان عايزة لمّا أشتري أكون عارفة أنا هاشتري إيه، يعني فاهمين؟ مش هاروح بقى وكده وأقعد. أنا رُحت واتفرّجت وكده بس لقيته جرانيت، يا ريت لقيت مثلًا حتى تيفال. رُحت قُلت لأ، أنا مش هاروح أشتري حاجة في الآخر بالعكس هو اللي بيطلع من الجرانيت والتيفال ده هو السِم. طب إحنا ليه ما نشتريهاش ألمونيوم على طول، فاهمين؟ بس أنا عايزة أبحث عن الموضوع أكتر من كده، يعني عايزة أشوف هل الألمونيوم فعلًا وِحِش والّا إيه؟ يعني في واحدة قالت لي هاتي اللي هو اسمه إيه ده، الطواجن دي، الفخار. طيب هي دي بيتعمل فيها لبن؟ أنا مش عارفة، إزاي يعني مش عارفة، فقُلت برضه هاسأل يعني، فلسه محتارة والله. بُص أنا باعمل إيه دلوقتي، باغسل البوتاجاز قبل ما ابتدي، مع إن أنا هاعمل إيه أصلًا، أنا هاعمل أكل سمك، يعني المفروض إن أنا خلاص أسيب البوتاجاز كده وبعد كده أغسله. بس أنا هاقول لكم ليه، لإن أنا لمّا باكل سمك، السمك بيعمل إيه، بيخلّيكِ عايزة تنامي. بُصّي ما فيش نامي يا بنتي ما تقوميش تاني. بس باحس بخمول كده، أيوه أنا باجازف وباقوم وباقول لأ، وأول ما بابتدي أغسل المواعين خلاص بافوق. أنا باحس المواعين دي بتفوّق أي حد، لو أنتِ كسلانة اغسلي مواعين وأنتِ هتفوقي وتتنشطي على طول. بس هنا كده كنت خلّصت المواعين وبادخّلها مكانها. فرُحت قُلت إيه، لأ أنا أعمله وأدّي له الغسلة اللي هي كويسة أوي، أوي، أوي دي. وبعد كده لمّا آجي أعمل السمك، ما فيش غير إن أنا مثلًا ألمّعها كده من فوق فاهمين، مش هادعك بقى الدعيك ده وكده. بس وزي ما قُلت لكم أنا عشان كمان سايباه من امبارح، فأنا مش عايزاه بصراحة يسوَد أكتر من كده، لإني باحاول أحافظ عليه عشان ما يعملّيش سواد على الحِلَل. هنا أهو السمك، طبعًا أنا لسه ما كنتش نضّفته هنا، هانضّفه وبعد كده إيه، هاجيب التوم أهو ده أنا كده كنت نضّفت السمك على فكرة وخلّصته، تمام. هنا بقى إيه، جِبت التوم أهو ده التوم اللي باقول لكم عليه، بُصّوا باقطّعه إزاي، أنا مش هادّيكم كل الكمية يعني، بس أنا باورّيكم طريقتي في التوم ده. أنا باقطّعه كلّه، الأول كنت لمّا بيبقى كبير عن كده وتخين شوية، باجيب الأبيض باسيبه لوحده وكان بيبقى كميات كمان، والأخضر ده برضه باخلّيه لوحده. وابقى لمّا آجي أضرب مثلًا في الكَبّة أو كده، بالاقيه بقى إيه، الأبيض هو أبيض والأخضر لوحده أخضر. لكن دلوقتي أنا عملته كلّه في بعضه. ليه؟ لإن هو رفيّع أصلًا ومش مستاهل بصراحة الكمية قليلة جدًا يعني، شايفين؟ حطيته كلّه في بعضه بس بجد يعني حاجة حلوة جدًا. أنا بعد ما قُلت لجوزي ما تجيبليش تاني، بعد كده قُلت له: "طب معلش هات لي تاني."
لان انا بتعب والله من كتر ما انا بقشر، عشان كده بقول لكم عامل زي البصل الرفيع لما تقعدي تقشري فيه تقشري فيه، تخيلوا يعني. بس اهو بصوا، هو حلو جدا بصراحة، وريحته حلوة وقوي، ريحته كده قوية كده، طبعا لسه طالع جديد فبيبقى الريحة جامدة يعني. هو دي العلبة دي بقى اللي انا هستخدمها، انا بحطها من تحت في التلاجة، وبعد كده هجيب كيس واحط الكيس بقى ايه في الفريزر. ممكن على فكرة اطلعه قبل كده، يعني ممكن اطلعه قبل رمضان لو جاب لي كمية تانية، هحاول ان انا اعمل هقوله جيب لي نفس الكمية، بحيث ان انا يبقى معايا كيسين بس، انا مش عايزة اكتر، لان لما بكتر بصراحة مش بستخدمهم كلهم، فخسارة حرام يعني. بس هو بصوا حلو ازاي، بالذات كمان في الكبة دي، يعني ما شاء الله عليها. فرمتها لي حلو جدا يعني. اهو الكيس ده بقى هوديه فين؟ هحطه في الفريزر بس. وكده ابقى شلت حاجة لرمضان، انتوا عارفين يعني، لو انتوا مشيتوا معايا كده واحدة واحدة، انتوا لو خدتوا بالكم احنا كل شوية بنعمل حاجة، بنخزن حاجة لرمضان. اه مش في فيديو واحد كله، بس على الأقل احنا بنعمل حاجة يعني، بنخزن، مش نايمين بقى وكده. فهو الواحد زي ما قلت لكم، كل واحد على قد ظروفه بيعمل، فانت اعملي على قدك، اللي معاكي اعمليه، اللي تقدري تجيبيه النهارده شيليه، ولو معاكي فريزر او ديب فريزر شيليه فيه. هنا بقى جبت التوم وجبت الخل وجبت ليمون، وكمان حطيت فيه كزبرة وملح بكمون. وحطيت ايه على كل السمك، يعني كل السمك هغرقه في الصوص الاخضر ده الجميل يعني. بصراحة كان بصوا السمك يتاكل اكل كده، يتاكل حاف والله العظيم. بجد كان حلو جدا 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 يعني. هنا لقيت شوية دم بس لان كان هو كله اتصفى عليه بقى. ف قلت لا خلاص، انا يعني هروح اغسلها واحط عليها تاني. هنا بقى ايه كان اخر سمكية اللي انا رحت غسلتها، بس عشان الدم كله نزل عليها. طبعا انا بحب اسيب السمك بعد ما انضفه، لاني بتحسه كده ان هو بينزل دم بعد كده، زي الفراخ بالظبط. فاعمليها كده، بصي مش هتلاقي زفارة ابدا ابدا في اي حاجة. هنا بقى جبت البصل، بعمل ايه؟ بعمل اللي هو الرز بتاع السمك. طبعا زي ما انتوا عارفين انا بحط السمك فين، بقليه، واحطه فين؟ احطه على طول في الفرن، عشان يطلع لي زيت اللي هو شربه، عشان انا بحبها شوية تكون ناشفة، ما بحبوش اللي هو مليان زيت، او ان هو يكون فيه زيت او كده. فلما بحطه في الفرن اهو، ده الرز اهو بصوا. بس انا بحب احط كركم. يعني بيحبوا العيال ياكلوه بالكركم، بالذات بتاع السمك اتعودوا يعني. او كده حطيته في الفرن و... ودلوقتي هعمل ايه؟ هعمل السلطه الخضراء. طبعا انا بحب قوي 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 ان انا اكل مع السمك سلطه خضراء وسلطه بيض، الاتنين هنعملهم مع بعض النهارده. هعملهم بسرعه عشان تبقى كل حاجه جاهزه، وقبل ما اطفالي يصحوا، لان كانوا لسه ما صحيوش طبعا. والحمد لله يعني. بصوا لما بيكون في يوم منجز كده، بتحسي بإنجاز وبتحسي انك مرتاحة نفسيا، ان الأطفال قبل ما يصحوا انت عملتي كل حاجة وخلصتي كل حاجة. ده بقى بيخليكي تنجزي ليه، لأن أنا من امبارح قررت أنا هاكل ايه. بصوا 50% من الإنجاز وهو ان انت تقولي ايه هتاكلي بكرة، او تجهزي ايه هتاكليه بكرة، او تطلعيه، او تقولي انا هعمل كذا بكرة. يعني تخيلوا كلمة او فكرة ان انتوا تبقوا عارفين ايه هتطبخوا بكرة، ده بياخد 50% من الانجاز اليومي بجد والله. بصوا بقى، او شايفين الزيت؟ عشان كده بحب احطه في الفرن. اول ما واحدة بتخلص بحطها في الفرن على طول، وهو شايفين بيبقى حلو قوي يعني. انتوا هتجربوه اصلا، بيبقى يعني حتى بيبقى مستوي جدا وبيبقى جميل. دي بقى السلطة ايه البيضة، وده جرجير. السلطة البيضة بقى عملتها ايه؟ بصوا، بتحطوا عليها مية سخنة وليمون، اهو بصوا، وتفضلوا تقلبوا كده، وانا بحب احط عليها توم. يعني في ناس ما بتحبش تحط عليها توم، لما بلاقي توم، طبعا احنا لسه عاملين توم اخضر، فقلت طيب وليه لا نحط توم. فبحبه لان التوم اصلا مفيد يعني. بصي انت لو مش عايزة يبقى عندك اي مرض، اصحي الصبح على طول خديلك معلقة توم، او مثلا فص توم، بس على الريق.
انا بعملها ازاي بقى؟ انا بقطعها حتت بحيث ان انا اخدها زي البرشامه. دي بقى كانت ايه المواعين اللي بعد الاكل، بس انا خلصتها الحمد لله. عشان كده بوريها لكم يعني. طبعا مش هقول لكم كفايه المواعين اللي غسلتوها معايا الصبح. بس انا زي ما قلت لكم كده، انا بوريكم ان انا ايه، ما سبتش حاجه، انا كله غسلته. وادي كمان البوتاجاز، بس عشان الزيت رحت غسلت ده تاني. الحوامل عشان طبعا الزيت بيطرطش في كل مكان، بس مش الغسلة اللي انا غسلتها الصبح معاكم شايفين يعني، بس يعتبر بلمع بس. والحمد لله كده اكون خلصت معاكم الفيديو. يا رب النهارده الفيديو يكون عجبكم. ولو انت كمان اول مره تشوفيني، يا ريت تشتركي في القناه، بجد هيبقى شرف كبير ليا، وعشان تكبر عائلتنا وتكبر القناه. لان بجد انا من ساعه قناتي الاولى ما سقطت، وانا نفسي ان انا ابقى قناتي دي تكبر، وان شاء الله هتكبر بيكم ومعاكم. وهو كده المطبخ. بصوا بقى النظافة حلوة يا جدعان والله. كده لما خلصنا المطبخ خالص، ده روتين صباحي طبعا. لسه بقى هندخل تاني معركة، تاني روتين مسائي. ويلا اشوفكم على خير، باي باي.